السلام عليكم. وعليكم اودي، كي راك داير ابراهيم؟ سلام. من المفروض الدولة إبراهيم. الجزائرية باعتبار أن مبروك من عليك مصدر الفوز البترول أن والتأهل. الأراضي أودي جميع طلعتك الأراضي باش الجزائرية نبارك تكون لك. محكة مدن ذكية. يا طلعتك باش نبارك لك، ما طلعتكش تناقش معايا على الموضوع هذا، الشيء ما يخصكش. ابراهيم، بالبركة عليك التاهل للربع النهائي والثامن عالميا، بالبركة عليك. شعور مشعور بأن مبروك مبروك علينا وعلى الأمة العربية كامل. المغرب كيمثل العرب كاملين والمسلمين أخويا. مبروك لا، لا، عليك. انا قلت لك روحك. مبروك عليك، ما قلت لكش كيمثل ولا كما يمثلش. قلت لك مبروك عليك، قال بارك الله فيك. اسمع. شكرا، مشكور مشكور مشكور. نرتاح. مشكور مشكور بوسعيد، مشكور. راكو الثامن عالميا ابراهيم، الثامن ولا الخامس؟ ودابا تأهلنا لدور الثمن، ماشي من سهلة بوسماحه، 48 فريق، يعني بقى من 8 الفروق، راه يعني راه على بالي ماشي كاينة سهله. لازم لازم تكون المغرب باش تلحق الادوار هذه، لازم تكون المغرب، ماهوش امر سهل. بالبركة عليك ابراهيم، مبروك عليك ابراهيم. المغرب، قلتي المغرب، قلتي المغرب، ما قلتيش المغرب. المغرب باش انا نحس بان راك قلتيها من قبل، قلتي المغرب. كنقول لها المروك. Le Maroc. تفرج إبراهيم. مرة قلتوها انتم le Maroc. تفرج تفرج يا ابراهيم، اسكت تفرج. لا عادي عادي، هادشي عندنا حنايا راه في الالفينات، بداية الالفينات، هاد المدن الجديدة. ابراهيم ابراهيم، دير ال mute، دير ال mute. دوك يديروا record ويقول لك المنطقة هذه في خنيفره ولا في بركان. دروك انت راك تهضر والناس راها دير record، اللهجة نتاعك هذه تاع المروك مع يديروا record مع الفيديو هذا، دوك عاود من بعد يقول لك في خنيفره ولا في بركان ولا. دير ال mute، تفرج معنا وصاي، وعبر l'attention خطره على خطره، عبر شوفها لحقت 17 هو دا ابراهيم، كي تلحق 17 هو. انا ما تعايرونيش، ما نسبكمش، ما تسبونيش ما نسبكمش. زعما راك معنا على طاولة الحي، راك علي راك معايا. عاود له. راك هاي. يا عمي تبو خويا. واش رايك؟ الله يبارك، كيما هذا، شوف شوف كيما هذه. آه، الحمد لله. الناس، الحمد لله يا ربي. الحمد لله يا اهدر اهدر اهدر. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، راك فاهم؟ اه bien sûr، ربي يحفظكم. بالبركة صحتكم عليكم ليكي. خويا، بالبركة عليكم. بالبركة ان شاء الله. تسكنوا بصحة ان شاء بوسماحة الله. تعرفوه بوسماحة؟ ايوا بوسماحة قال لكم بالبركة عليك. ها استنى شوف، ها استنى تشوف وين ندوروا بوسماحة كان، ها بوسماحة معك. بوسماحة. هاي. تحيا خويا بوسماحة. خويا تحياتي لك. هاو دار الله لك يعطيك dédicace. الخير. بوسماحة. ايوا وتحيا عمي تبون. مبروك عليك. تحيا لاديه. بالبركة هاي عليك. لي. انت عتبة مربوحه ان شاء الله. ربي يحفظ، يعطيكم الصحة l'équipe، ربي يعاونكم، شكرا. تستاهلوا كل خير خوتي مقل. مبروك ابراهيم، مبروك عليك الخامس عالميا. لا حنايا نهار الخميس خاصكم تشجعونا. غير هو واحد القضية بعدا، البؤس بسبب هاد اللحية اللي شفتو، البؤس ظهر. يا ودي راه يرحل السيد، راه يرحل قشه. دير mute ابراهيم، راهم يديروا les records، راهم يديروا les records، دوك يسمعوك تهضر يعاود يخونوها les pages تاع المروك، يقول لك في خنيفره. اكتب ابراهيم، اكتب، كي تبغي تهضر اكتب تحت في les commentaires، اكتب، ما تهضرش، راهم يديروا les records ابراهيم. تخسرنا الكاسيطه تاع العرس، تخسرها لنا. تخسرنا الكاسيطه تاع العرس ابراهيم. فكرة ب2 ملايين والمروك كيلومتر مربع، فكرة فكرة فكرة. 2 ملايين فاصل المروك كيلومتر مربع. فاصل كيلومتر مربع. ابراهيم ابراهيم، كي تبغي تهضر خويا كتب غير تحت في التعليقات، راهم يديروا les records باش ما تخرجش. في الكتم راك داير يا حيد لي الكتم ديال التعليقات، راك ما خلينيش نعلق. يا باش تسينيالي عاود. راك كاتبو بوسماحة. معليش دير. خلينا نهضروا معاكم رجال، حنا راه ما كنجبدوا بلا ما كنتقدموا نظلموا عباد الله، خلينا نهضروا معاكم رجال. ابراهيم. كاش واحد تعدى عليك ابراهيم؟ دقيقة البحري. ابراهيم، كاش من واحد سبك ولا شتمك ولا واك؟ راك طالع معرس معانا، راك معرس معنا، راك مع خوتك. سابقا déjà انت الاول كتسبني ابو سماعه، déjà سابقا انت الاول كنتي كتسبني ابو سماعه. انا كنتظر انكم غتسبوني، انا اللي كنتظر. بوسماحة. كاش لي بوسماحة. غير ريح، اليوم رانا معرسين، ما كاش اللي يسبك، ما كاش اللي يسبك، ريح. بوسماحة. tranquille وصح. مقبله تسيتونا على المدارس، هاوليك هاي لك مدرسه ها جديدة ثاني، ها هاي. الله يبارك. هاي. راني داير معاك هدنة ابراهيم، دير عليا انايا، انا غير كي نكون nerveux. خاوه خاوه، انا غير هاي ما مدرسة. تعرفوليش. وريلو زليج، وريلو هذا هو شنو ابراهيم؟ لا غير نوع ديال حتى حنا الزليج الفاسي عندنا unique فريد، الزليج الفاسي عندنا معروف في العالم. على بالي يديروه في القصر تاع الملك. في موناكو راه تما ديال القصر تما الزليج الفاسي كاين. ابراهيم كي شغل الصوت بوسماحة نتاعك خويا، ابراهيم، الصوت نتاعك مع الصورة كشغل ما راهش متناسق، الصورة HD والصوت نتاعك راه ما راهش متناسق مع الصورة. الصوت نتاعك، حل الكاميرا ابراهيم، تبغي تحل بوسماحة. الكاميرا حل الكاميرا، عندك حرية التعبير. تبغي نديرك في العماريه خويا تفتح بوسماحة. الكاميرا حل، ماشي مشكل خويا دانيال، راني نسمع. بوسماحة تسمع؟ هذه اللي كنا نوريها فيها دوك، هذيك ابتدائية ابتدائيه، هام ديك الدخلة ديالها، ها سنة تشوف هام ليك جديدة وين يقراو ولادنا الله يبارك. ورينا السبيطار ورينا اسواق عموميه و market. دوك ورينا نوري لك السبيطار. دوك نوري لك، ما تقلقش ما تقلقش ما تقلقش، هاي. ابراهيم حتى انت هاي. حتى انت عندك الحق تفتح الكاميرا ابراهيم باش ما تنساش. المدرسة الابتدائية المجاهد المتوفي السعيد في غرفة النوم دابا داخل براوي. نكون خارج نوري خويا المرافق العمومية اللي كاينه، مرحبا على العين والراس. ايه بصح ابراهيم، هادي مشي ما رانيش نوري لك انايا بلايص يعني نتاع السياح ولا هادو سكنات اجتماعية كانت معروفة للمواطنين. من حق الجزائري يسكن في السكن الاجتماعي، شقه يعني من غرفتين ومن كذا، مزوق من برا، اخبارك من الداخل. علاش تبين لي الحسد ابراهيم وانا مطلعك نقول لك مبروك عليك التاهل وانت ما تبغيليش الخير وانت يسكنوهم؟ اسمع، راني كنهضر واش شي حاجة خارج المنطق، شي حاجة اللي كيقبلها على الاقل كنقولها صاحبي تكون ما تبينش ما تبينش ما تبينش الحقد والغل نتاعك. انا قلت لك هادو السكنات نتاع المواطنين، ما طعنت فيك ما والو، انت بقيت مكونة من غرفتين ومكونه من كاش حاجة وزعما تطعن ولا مانيش عارف كش بانت لك. اصبر دقيقة، والله ما راني فاهم لك. كون زعما ما خسرش معاكم ما تكونوش ملاح وما تخسر ليش النشاط اليوم، ما نسبك ما والو. دوك نوريك السكنات اللي سرباوهم فيها. هاو كل مخزن ليه، ها المخزن، ها مطيشه، مطيشه تعرفها، وهي المخلوقه هنا مسكينه متغاشيه. شو متعاوز تقول لي من غرفتين وانبوب الغاز، غاز الحنفية، بالحنفيه الغاز ابراهيم، بالحنفيه. تبغي تحل الحنفية تشم شوية، تبغي تدوش به، تغسل اللوط. شوف الجانب السلبي، الجانب الايجابي ما كتشوفوش ملي كنمشيو للسكن. ابراهيم راهم يديروا record، اسكت، دوك يحسبوا في خنيفره، يخونوه الصفحات نتاع المروك ويعاود يقول لك هذه في خنيفره ولا في بركان. اسكت ابراهيم ولا نزل ابراهيم، انزل صاي طايره. خليه يرحم الشيخ بوسماحة. لا لا خليه خليه، الله يرحم والدي، خليه على وجهي. ابقى ابراهيم. روح، راه شفع فيك محمد، راه شفع فيك. ما تبقى ابراهيم. محمد وخي نزلني، نفرض انا نزلني انا ناشيك تيك توكي راني انا لا والله نخدم في الخفاء. والله ما تنزل. هو راه من موقع والله وانا من تبقى موقع، يدبر راسه من حقه. ويلا نزلت تهبط بواحد الطريقة شابه شابه بزاف. كمل كيما راك برك، ما ديرش ريح، normal، يعرفني- لان شغل ماناش يعرفني هنا. ابراهيم يعرفني غاية. ابراهيم malgré شحال من خطره نغلط في حقه مسكين ونسبه ويعاود يجي عندي، يعرف باللي قلبي ابيض. يلا ناشط تيك واسمعها. توكي. ناشط تيك توك. يدير live، يدير واسمعها. لايفات ويدير يدير تصوير تيسبني. ناشط تيك توكي. تفضل خويا. بوسماحة، هاوليك dispensaire، هاوليك dispensaire، هاوليك جديد ال parking هو ديالو. المستشفى ابراهيم اللي ولا- كنت تحوس عليه، بلا ما تفتح المايك، بلا ما تفتح المايك ابراهيم. هاي. راك سمعتني. المهم المستشفى اللي كنت تحوس عليه dispensaire، ها هو. قال لك وضح له مستوصف باش ما يحسبش مستشفى، مستوصف هذا تاع الدراري الصغار كيكونوا يلعبوا البالو يزلق واحد ولا كاش حاجة. زعما la grippe، واحد مريض ب la grippe، مريض عنده ضرسه ينحيها، عنده صوالح صغار. هما ما يعرفوش كاع، ما عندهمش هما مستوصف هذا، ما يعرفوش معنى مستوصف. كاين هما هنا عندهم ثاني بعثني واسمو l'agent sécurité. هما عندهم- كاين هنا ثاني واسمو bureau de poste، هاولي. هما عندهم la clinique privée بزاف محمد، عندهم صافية الشغل تاع التخصص، وحده تكوي على الخو، وحده تكوي على الغوغه، وحده تكوي تداوي بالاعشاب. هذا مكتب البريد. اللي جبد المغرب خاصني نهضر، ملي جبد المغرب خاصني نهضر. يا ودي صايي نسحبها غير يدير ال mute. هامليك هنايا شباك آلي باش تجبد، لا شباك آلي باش تجبد تانيك الدراهم ديالك من تاع CCP. زين هذا rond-point واحد اخر. مليون ديال المساحه، 2 مليون ديال المساحة يلا فيها قطار اللي هكتار اللي مثلا مصوب هكا، وجوج المليون فين هي؟ منها قبيل. يا ودي زوج ديال المليون هذه انا نبغي نطير في السماء نطير، نبغي نجري في الارض نجري، نبغي ندير قطار ندير، نبغي ندير manège ندير. هذا الشمال والناس كاع تبغي تسكن في الشمال، هذا يقولوا له الشمال. ابراهيم انا ما عنديش بلاد تشبه البالو تاع نص نص، يعني كما الصحراء تقول لي غربية في التيك توك، المجال الجوي تاع اسبانيا، الموانئ تاع الامارات، سبته ومليليه تاع اسبانيا، كاين واحد الحي في القنت من هي تاع البرتغال، شوية من المحيط منا تاع امريكا، مضيق جبل طارق تحت السيادة البريطانية. خلوطه راه عندك ابراهيم، تفرج واسكت ابراهيم، ما نعاودش نجيبك تفرج معايا كاع، انت كاع مشيت تاع سينما ابراهيم، وكنت باغي نخلص لك المايس، راك تهدر بزاف لما راك كاليه. والله قول له نجيبك وندم. والله العلي العظيم جيبك معايا السينما وتعاود تعرف تتفرج. كاين اربعة، شوف كاين اربعة مدارس ابتدائي، اربعة والمتوسط، وكاين ثلاثة تاع المتوسط وزوج ثانويات. راهم في وسط المساكن. ربي يحفظك خويا العزيز، شكرا ربكم. صح هاي. الله يبارك. ابراهيم يضرا la tension الصغيرة فاش راها، الصغيرة فاش راها والكبيرة فاش راها. هبط ابراهيم هبط، درت ال mute.